بسم الله الرحمن الرحيم. وشنا ده ماله اخبش زي يا اخي والله جلهاتنا، نور ده داق في راسنا وجلهاته، وشنا ذاته اخبش، لكن ما مشكله. هشتو يا زول هشتو. السلام عليكم يا جماعه. يا اخي والله ان شاء الله طيبين وان شاء الله عافين. والله live جنى كديس، بس live راس كديس بس. يا اخي انا ده مبسوط مبسوط، انا ود كندية ده. ها والله يا جماعه، يا جماعة مالو جلهاتنا ده؟ يا جماعه، يا جماعه، اك دودة اك لا راس ده بفسخن يلم كده بس. ها الله يتورى يا الله يا اخي والله انا مبسوط بالرغم انه زول عيان. انا ده مبسوط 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 مبسوط. انا قلت لكم والله يا جماعة، رغم انه الليلة الواحد كنت انا الصباح داك بالرغم رفع المعنويات وكده، وامبارح قلت لكم جنجبي ده بغدر بناس ده. يا اخي جنجة ده انت الله ده خد الله ده يا اخي عليك الله جنجبي اصبحوا ده يا جماعة. ها أصبح الليلة يوم الأربعاء ده، ناس ده يوم 20 شهر 8 2025، ناس ده دقشو دانات الليلة في فاشر ده. أنا داير نقول لجنجبي ده حاجة، والله جلهات ده ذاته ما نور ده ذاته ما بخليه اعتزاز يا أخي والله، لكن هشتو يا زول. ما أنا هشتو ده زول اللي بعرفه، ما أنا هشتو ده خليه يكتب تاني يا جماعة. والله أنا جيت يا أخي نبردي قلبي ده، نبردي قلبي ده. ها live كده 10 دقائق وانا نقبل بكان خدمة. يا اخي والله قلبي بردت يا اخي. الليل ده قلت لك زول قاسة والله كم ما بكان خواجه داس زول يدردق يمرمر، والله يسلو خلقانه دي مرمر هنا نمن خواجه ده يقول زول ده شوتنا. ها يا اخي التحية والله يا جماعة، يا جماعة ده كل الا شابكننا اكل امباس. هذا هو شفت الليلة اكل امباس ده كيف يا جماعة. معركة الفاشر ده الليلة بيختلف من اللي انا ظهروا قيادات من المشتركة قبل كده ما زمن طويل ما شفتهم. اقسم بالله انا قلت لهم انتصار ده اللي انا ما نعرف، لكن لما شفتهم في ما ينتصروا كيف. ها يا اخي التحية للقائد انور دباب. يا اخي الليلة انور دباب ده ظهر، يا اخي انور دباب ده ظهر. والله فضل لنا الفكه بس، اقسم بالله العظيم يا جماعة فضل لنا الفكه بس. التحية للمشترك المشتركة كلهم، لكن في ناس يا جماعة مفترض انا نحييهم باسمائهم. ناس الليلة ظهر قد الليلة ده الناس دي جنجويد دخلوا مع معسكر ابشوك. انا هاجبت لكن ما لكن خلوني ندي منكم تفاصيل كده عشان نبرد لكم قلبكم. ناس دي يا جماعة انا ما اعرف يا جنجويد. هسه انا استارك وشفت انوار دباب ده، انا قلت يا جماعة ها يا اخي ما تقول كده انور ده الليلة عليك الله انور ده مشتركة مرقتوا من وين؟ لا يا اخي انور ده ترى ده سافرنا ده، ترى ده سافرنا ده. والله زر في قارتون دبي لا سافرنا ده اورشتان امرك. ها في قارتون دبي كرب كده بس لاقو ما سافرنا يا اخي. من داك انور ده، من داك انور ده ظهر الليلة. التحية لانور دباب، التحية لقيادات المشتركة الليلة خاضوا المعركة يا اخي، التحية لاشبال عثمان عبد الجبار. كده انا داير نقول لكم يا جماعة عشان ما تودروا، التحية لمتوكل ابوجا دائما قاعد يا اخي. والله متوكل ابوجا ينصر دينك يا اخي، ينصر دينك يا متوكل ابوجا. لك التحية والتقدير يا ولد امي يا اخي. السيد القائد متوكل ابوجا يا اخي لك كل الاحترام والتقدير يا متوكل ابوجا يا اخي. والله انا ود كندي انا ها احييك من بلد من سابي بهور ده من الولايات المتحدة الامريكية نحييك لفاشر السلطان يا اخي. التحية لك يا متوكل ابوجا يا اخي، ربنا يحفظك وربنا يوقع عليك وربنا يشد راك وربنا يا اخي يخليك يا اخي. ها تحية لامبرنجا والتحيه لكنجاره والتحيه لهذا الفتى الابي والتحيه لانور الدباب، كلهم من قرية كنجاره وامبرنجا. والله الواحد بيفتخر انه في ناس زي ده كده. خلونا انه القيادات الظهروا الليلة ديل ده شغل انور دباب، والتحيه لامير جوكا وجماعته، والتحيه يا جماعة. والتحيه لعثمان عبد الجبار وكل. بس والله انا ما بعرف الشباب الكل في المعركة دي، لكن رسلت لمدثر، قلت مدثر ابو، قلت له يا اخي رسل لي لحد ما نجيب التقرير كله. والله انا ده مش شدة ما مبسوط، انا ده تقول مرمر في بلاد. ها يا اخي، ده الشغل ده. انا ما عندنا شغل جنجويد ده، اسمع.